خونا السلام عليكم. اليوم جانا ضيف حسن عدلي، رحبنا به وحب يشوف هنا الحومه، عنده بزاف ما جاش، وجعوا له قلبه في الفيسبوك، ها واش كاين ها واش كاين ها واش كاين في اليدين، ها واش داروا في اليدين، وجعوا قلبه. اليوم جا محتار، جا يخمم علاش الحومه مازال ما تسقمتش، علاش مازلنا هكذاك. قلت لهم قالوا لك بصح حنا عليه. كمال بوطايه مرحبا بك خويا، او دخلنا اونلاين، سلم عليك كمال. السلام عليكم خويا كمال. يقولوا له باللي مازال وسخموا ال bâtiment، مازال كذا مازال كيهضر معانا، مازال تمسخ نديك وتشوف. هاو جا خويا حسن، او راح يشوف، راهو علم مباشر، دوك يلقيكم كلمة ونروحوا نشوفوا واش كاين من ال bâtiment. تفضل خويا حسن. السلام عليكم. اونلاين. السلام عليكم حسن. يقولوا له باللي مازال كذا مازال. رشيد ساحة كمال بوطايه. واش رايك حسن؟ ça va لاباس؟ هاو جا خويا حسن، او راح الله يبارك الله يبارك. دوك يلقيكم كيف واش كاين من ال bâtiment. مباشر حسن. السلام عليكم. الحمد لله. شنو ما يسمع؟ لا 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 كسر كمال ويشوف ويتبع. الله يبارك. راني نشوف راني نشوف. الحق هنا والله العظيم اني نشوف دوك نوريكم هذيك المسيرة تاع موقع كيفاش بنوه وانا عند مخدومة وواجده. اللي يغير، اللي ما يحبش المجتمع تاعو، اللي ما يحبش بلادو. الجزائر ماشي غير الحراك، ماشي يخرج القايد، ماشي يخرج هذا، ماشي ما كانش كاع منها. اللي تخدم البلاد مرحبا به، والله غتكون صغير كبير طويل قصير سنين ما يهمناش. ماشي غير نحكوا القايد صح القايد صح. محمد كاين القايد صح، كاين حومتك، كاين بلادك، كاين la génération جديدة. حنا نخدموا رواحنا، نخدموا حنايا حاجة ايجابية. voilà we never ever go nowhere. الحمد لله كي جيت اليوم البحث حكم بريطانيا في الليل، حبيت نوريكم دوكا، سمحوا لي على الوقت هذا، حبيت نوريكم كيفاه ولا دوك انا لازم نمسح الصباطي باش والله العظيم نمسح صباطي باش انت تدخل تما باش تشوفها. كاين شوية الاوساخ ماناش نقولوا لا غالب، كيما يقول le wind le vent يطبع هذوك الشكاير الزبل هذوك لا غالب quartier populaire. ما تقدرش تدار مع طفل صغير تقول يا وليدي هكا. voilà التربية على بالنا l'éducation، التربية ولا التعليم هذيك باينة تجيب العقل. mais كاين تاني كوارث طبيعية، الريح، الاعصار، الشتاء يطبع كلش كازبل هذيك كما يقول لك البلدية يدخل في روحها. وان شاء الله البلدية والولاية هذيك plus tard ان شاء الله نسقموها ان شاء الله. الحراك هذا هو l'accord، الحراك واش رانا نديرو، ما نسمعوا لي فرنسا واش راهم يكذبوا علينا، ni اليهود واش راهم يخطوا باش يديروا على بلادنا، ni امريكا باش تاكل معاها. والله العظيم والله. واليوم تدخلوا امريكان ولا تدخل فرنسا ولا تدخل اليهود، والله العظيم دوك نحيق من الجهة تاعنا تهضر مع فطيان يقول بلادي راحت فيها، تروح الانجليز يقول كذا بلادي راحت فيها ضايعين. يا والله انت ليك ضايع، والله انت ليك ضايع. انت اللي راك ضايع. هذا هما مع يماه، مع باباه، لا مع voilà. في قيد الحياه، مع ولاده، مع ولاد خوه، مع لا انت. ومن بعد واش يصرى لكم بعد في l'état؟ اي تصرى لنا شويه، تعود انت ضيف، تعود تحشم تجي لبلادك. علاه؟ واش كنت تقطع في بلادك؟ واش كنت تقطع في بلادك؟ تعود انت تبان ضيف، تعود تبان un étranger. صح كي voilà. تشارك مع البلاد، كي تسقم تنتقي، تعود part في المجتمع، تعود كما يقول لك مع ال social ديالنا. وان شاء الله راني داخل، شوف صباطي، ها نمسح صباطي دوك ندخل هيك بغيت نوريكم بلي les dunes كيف راهي مسقمه. حطوها وين تحبوا، في النهار وين تحبوا، même النهار وهادو اسمو تاع les informations ان شاء الله. الشروق. ان شاء الله الشروق نوصلوهم. voilà. دوكا تبعوا، ها دوكا نمسح صباطي، تبع نمسح صباطي باش ندخل مور bâtiment تاع les dunes. والله سيدي تصور العمارة شوية باش يشوفوا رانا. voilà، انا في الحومه، هاي هايك انا في الحومه، ها هم كاع في les travaux، ها مليك، ها هاني انا مع حسن، ها انا مع حسن. هاي. voilà. راه يوريك كاع les travaux كيما كوك. ماشي مخدومه، انا حنا نصوروا في حسن يعرفوا الحومه. راهم ان شاء الله يسقموا فيها كيما نقول لك تقدم. بريطانيا شحال من العوام، واسمو المانيا شحال من العوام سقموا بلادهم، وانت عباتك اليوم تسقموا. المانيا عباتك دراهمهم، المانيا دعمت من اوروبا دراهم تاع l'Europe، بريطانيا دراهم تاع l'Europe، l'esclavage كاين بزاف. احنا ما ندعموا حتى واحد، انا ما محتاج بلادي، انا لازم انا نسقم بلادي. نضربوا جولة وراح يشوف بالوقت بدراهمي بكلش. دوك شوفوا هاي لك اللوط كيف العماره، هذه العمارة تاع كيما نقولوا حنا bâtiment قديمه voilà. تاع جديدة هذيك باينه. ها شوف كيف راهي مخدومه. وري لي دوك الاوساخ. voilà. هذيك المسير تاع الدراري صغار، هذيك l'autoroute، هذيك ال projet اللي حيديروه في ان شاء الله كل حاجة بوقتها، كل حاجة تسقم. بصح باش تبعث لي تصاور، تصاور الخدم تاع عندها 5 10 ما باش شنو درتها نهار الجمعه، نشرب نهار الجمعه، والله غاتني عمري قصدي هذاك. عندكم حاجة الله يسجيكم، كي تشوفوا une vidéo قديم toujours شوفوا les références. voilà. est-ce que 5، est-ce que 10، est-ce que شهر. بصح باش ديروا على 3 jours الناس اللي يكونوا في يقول لك مازالها. الله غالب، يقول لك مازال هكذايا. ومن بعد واش حنا في mot négatif، يقول بلادنا ماشي مربيين، انت اللي ماشي مربي. هاي ليك الحومه، هاي ليك، ها ما لازمش. هاي ليك، ها كلش على المباشر، ها كلش راهو يتسقم ان شاء الله. voilà. حاجة فيها وقت. voilà voilà. يهضروا عليك حسن، زيد هاي ليك، هاي كاع كذب. voilà. هذه الفيسبوك والنهار وخرطي كاع يكذبوا. لا حبيتوا تجيبوا النهار، الشروق، n'importe واسمو les informations جيبوهم لهنايا باش اليوم نتاكدوا. بالك حنا غالطين، بالك ما نشوفوش، جيبوهم ان شاء الله نشوفوهم. باش تقول لي بلد اوروبي ولا بلد امريكي ولا كندي ولا نقي على الجزائر، لا اله الا الله، ما كاش منها، كاع كذب. رانا عايشين معاهم وكاع كذب، هما déjà بيناتهم مدودين، تحوس يجبد لك علينا، ما كاش منها. اللي يحب يضيع قيمة الشعب تاع الجزائر ولا قيمة الجزائر، الله لا ولا، سواء اوروبي سواء جزائري سواء عربي، الله لا وليت. لا حب يجي بلادك مرحبا، راك هنايا. بصح باش تقطع وتكمل والله تعود براني، والله تعود كي تهبط الجزائر تعود ضيف، تعود تحشم. علاه؟ واش كنت critiqué راه في لحمك، واش قطعت وشنو واش راكو ديروا فيسبوك كاع غلط. هذا يقولوا fausse média، fausse média، fausse média oui. واش الناس تكذب ما عندهاش فارغين شغل، ما يخدمش في l'étranger، يبقى يحكم الفيديو الفيديو الفيديو. نقدر نديرها انا ثاني على ما حكم الفيديو، لازم تحكم référence. est-ce que هذه صارت 5، est-ce que صرات 10؟ لا صارت 5 اللي فاتت. وري لي دوكا، وري لي دوك، ما توليش تاع بكري. même انا نوريك تاع الالمان تاع بكري، ديورهم كاع طايحين، واسمو la guerre mondiale الاولى ولا ال deuxième ولا ربي يعلم. مع les Photoshop وكذا ويخدموهم. الله غالب، ما تبقاش تشوف هذيك اسمه حاجة سلبية وتبقى داخل فيها. لا تخمم سلبيا انت راك سلبي، لا تخمم حاجة ايجابية انت راك ايجابي. حبها ولا كان والله هنايا ولا الهي ولا الفوق ولا تحت ولا في اوروبا ولا وين حبيت، لا حبيت تطلع للمريخ كما نقولوا، لا انت تخمم بطريقة سلبية والله تبقى سلبية مهما كانت الظروف. دوك زيد كمل شوف ال projet. ها زيد وريدو هذا ال projet، المشاريع اللي دير مسخه مسخه. هاي ليك les dunes. واش حكاو له؟ واش حكاولو، واش جاي يشوف حاجة واحدة اخرى. والله هاني. واش شاف دركا، واش شاف من قبل حاجة واحدة اخرى. البارح لحقت من بريطانيا في الليل، بصح نهار الجمعة غاتني بزاف عمري واش كانوا يكذبوا، surtout حنا رانا toujours في كيما نقول لك تقدم هذه التكنولوجيا تاع فيسبوك، تاع ميسنجر، تاع تويتر، تاع الناس ولات تكذب، تاع يوتيوب، كاع كذب، كاع خرطي. هذا اللي ما يحبلكش الخير هو اللي يدير هكذا. وسمعوا حسن نهار كي جا لهنايا ووجعوا قلبه، واش كان راح يدير مور bâtiment، واش كان المبادرة اللي كان راح يدير، سمعوا واش راح يدير، واش كان راح يدير. والله هاو ربي يسمع، والله غير جبت combinaison، جبت trenches spécialement الحوم تاعنا، spécialement يعرفوني في حومه نكره حاجة مكسرة ولا خامجه ولا حاشاكم، ما نحملهاش انا، ما نحملهاش في حومتي، ما نحملهاش في داري، ما نحملهاش. قلت والله غير غاطيني عمري غير جبته، مازال ما خرجتوش. قلت اليوم نجي نشوف les dunes هذه، يعني جيت البارح نشوفها، نتوكلوا على ربي. اللي يحب الحراك كما يقول لك بالانجليزيه: if you want the charity، charity start from your own home. يا دونالد ترامب ولا امريكا ولا فرنسا ولا ايطاليا ولا كاع هادو les immigrés لم يحكونا يخرطوا علينا ويكذبوا، كما يقول كل واحد ربي يعاونو. ماناش نقولوا على به راه مش مهنيين انت، راني على بالي عايش معاهم، راني 26 سنة في بريطانيا وانا عايش معاهم، الحمد لله. خدمت في بلادي وعندي في بلادي ونريح في بلادي ونموت في بلادي، نخدم في بلادي. بارك الله فيك، صح. اللقمة كما يقول لك ارض ربي واسعه، كل واحد وين راح يجيب اللقمه. واحد رزقه على ربي، صح. هذيك والله ريح 26 سنة ولا 100 سنه، انا هو جزائري، حسن عدلي جزائري حتى وين نموت ان شاء الله، ان شاء الله. لا يا ربي طول عمرنا. ان شاء الله. لما تنال تما يجيبونا هنا plus vite possible، انا نقول ان شاء الله. plus vite possible يجيبونا هنا. دوكا واش حبيت نقول، جبت ال combinaison spécialement باش نقيهم به. تسمى دوكا تخليه مخبي دركا ما تجبدوش. كاع كذا، وماشي غير حي الكتبان المحمديه، والله غير الجزائر nationale كاع كذا كاين. ماناش نقولوا بنادم ما يخبيش كيما يقول السمش بالغربال. بالغربال هذه باينه. you never hide the sand under the sieve، هذه باينه. والله تروح لامريكا، بريطانيا، قسما وعظما قسما وعظما بريطانيا، والله تشوف الخماج وتشوف الناس كيف مكوريين وتشوف كيف فايحين وتشوفهم كيف الجمعة كيف يخدموا، كي نساهم، كي بناتهم، كي واسمو، والله ما تقدر تقول له صباح الخير، ما تقدرش تعيفوا كي يماه كي بابا. هنايا شوف والله اسمع نصيحة مني اليوم ولا غدوه، اليوم نقولها لك، اللي راهم عايشين كاع في اوروبا ولا امريكا ولا خارج كما نقولك ارض تاع بلادو، ما تامنوش، خموا على بلادكم وشوف الحراك واش صرا. شوف ناس خلات ولادهم وخلات نساهم وخلات باش يروح الحراك في رمضان، راح في الصايم. انت مليح في l'étranger، تاكل لي وتشرب لي وترقد لي وتقول لي تزاير دايرة هكذا، تزاير هكذا، تزاير دايرة هكذا هكذا. انا راني فيها وعندي خاوتي راهم في l'étranger، و des fois يخموني négatif، نقول شوف هادي ما تزيدش جبتها لي، خليك يا ترى ناس واحد اخرين. انا اللي خمم حاجة سلبية négative على الجزائر انا ما نشوفش فيها انايا، الله لا شدو. ان شاء الله عندنا des صغار راهم يقراو، génération جديده، هذا المجتمع جديد لو جا ان شاء الله يسقم. والله شاء الله. بامريكا ولا ببريطانيا راهم خايفين منا نطلعوا نتقدموا. يقول لك طيحوا مصر وطيحوا ليبيا وطيحوا تونسيا وطيحوا كاع، حبوا يدوروا باش يزيدوا يطيحوا لنا السكره. والله العظيم ما طيحونا، طلعوا السماء وتهبطوا. كملوا الفوق. والله طلعوا السماء. كملوا شوية الفوق، هاي نزيدوا نكملوا الفوق. اش عليه، قصر قصر حسن. دوكا ها واش حبيت نقصد، تغيظك parce que واحد ماشي educated، not educated، ماشي مربي، ماشي مثقف، ما عندوش في الراس، ما عندوش la base. واحد اللي قطع في بلادو ما عندوش la base، كي تبني الاساس les fondations تاع عمرك تاع حياتك، انت لا ضايع هكذا ولا تخمم اسمه négatif على بلادك. سير انت négatif، ولادك négatif، جيرانك négatif، عائلتك négatif. تخمم positif تشوف كيف تحصل. والله تعود تبكي تهبط للجزائر، والله تبكي. والله نهبط خطره في العام وراني نادم، لو كان نهبط 3 fois في العام. ريح انا مع اوروبي، انا لو كان ماشي لقمة والله ما نريح معاهم. رحت تما، قريت تما، خدمت تما، عاونت بلادي قد ما نقدر. والله هذيك الدقيقة نمدها لبلادي. هبطت البارح جيت هنا، ما نستناكمش انا. نروح نضرب لك انا هذا وروح البحر و camping وخرطي. ça fait plaisir، انا شفتك ثاني والله ça fait plaisir. نعوم في الواد، والله نعوم في الواد، غير نعوم في الواد وفرحان، اضحك صباح وعشيه. روح للهواي ولا للامريكان، نعوم لي وري لي، ما نسحقكش، نعوم في الواد وفرحان في بلادي، parce que بلادي من بعد نسقمها، من بعد انت واش يديروا؟ يضربوك coup de pied. هذيك هو المشروع ال deuxième، المشروع اللي كبير عليك، المشروع ال deuxième. دوك تشوف طلع الفوقه وتشوفوها. تبعوا المشروع، هاوليك كل حاجة بوقتها. كان يشد عام، كان يشد عامين، كان. على ما يقولوا مشروع ماشي تاع ديرو وخلاص. Oui. مشروع فيه خدمه، لازم تكون خدمة نظيفه. هام تشوف الناس هاي تخدم، هاي لك. السلام عليكم. سلامكم ربي. انا نديرو souvenir تاع الحومه. السلام عليكم. فا عمر، هاوليك الغار تاع الحومه حسن تاع بكري، اضرب شوف فيه الله. هادوك هاي الغار تاع الحومه، راح. دوك نوريهم ثاني باش يعملوا. شوف كيفاش راهو ال projet، مازال نزيدو نطلعوا لفوق. ها ها. voilà. هاوليك الغار تاع العمارة با، الغار الاولاني اللي جاي بين عمي سعيد الله يرحمه وعلي الشينه تاع بكري. هذيك ها projet، هاوليك المشروع هذا راح ينحوا كلشي ان شاء الله، كلشي تخدم وتزاير nationale، حبوها ولا كرهوها ان شاء الله تبدا بالعقل. خلونا هذوك تحكوا لنا حاجة راهم يسرقوا راهم ياكلوا، خلينا ما يهمناش حنا. هذاك اللي فات فات، هذاك الحقوق واسمه تاع واسمه الحكومة هي تستكلف بنفسها. voilà. السرق هو يتحاسب وما دخلناش فيه حنايا، هذيك ماشي خدمتنا حنا، خدمتنا نسلموا البلاد، ما نخموش négatif، هم سرقهم داروا بلا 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 بلا، هذيك ما تمشيش، هذيك والله ما تمشي، هذيك راك ضيع في وقتك، ضيع في وقتك. شوف المشروع، هاوليك مشروع ثاني، هاوليك انا نهضروا في العمارة bâtiment قديمة. هنا ولا كاين نحكوا شغل دروج عليها. يحطوا من هيك ويجوا لهنا دروج. ها. بيطون خويا. كيما قلنا. كيفاش نطلعوا هكذا من هيك؟ كاين كيفاش نطلعوا؟ واعرة ولا؟ راح شو حسن تقدر تطلع. هذيك هاوليك المشروع، ها دوكا تبعو، تقول لي ما كاش من هاوليك وريد هذيك النهار الجمعة والله غير هم كملوا. راح شفت اللي كان يوري، اللي كان يوري فيها، اللي كان يوري لك باليو فيها والدنيا وكذا، هاي هنايا. هذه هي اللي كان يوري لك يباليو فيها. هاوليك المشروع، لا هاوليك المشروع. voilà. هاو ال carrelage، la faïence، هذا الله غالب ما نلوموش، كاين عفايس كيما يقول لك حاجة naturelle يعني، او اللي يضرب هاوليك الشكاير ما يهمش، ان شاء الله يطلع كي يكمل كاع المشروع ينحوا الغبار ينقوها كما تقولوا على ربي. ما نقولش انا حكي نحكم في نقول ما تلوحش دوكا ولا يلعب، لا كاين وقت، كاين la psychologie كيف تستعمل مع التلاميذ دراري صغار هادو ان شاء الله. اش كاع جزناها على ما جزناهاش اللوحة. اسمح لي حسن، ترى فيديو اللي شفتها بهذه الجهة ولا الجهة التحتانيه؟ انا جبنا ربي شتها الفوق. في هذه الجهة. جبنا ربي شتها الفوق هنا ولا هذيك؟ لا. هي كانت هنا الفوق، كانت يا اخي كانت تراب، كانت غرقات، وش دوكا راهي كاع carrelage. هاي كاع carrelage، هاي كاع carrelage. هاي ورينا ها المشروع ها. صافي التصويره القديمة داروها دركا. انا ما فهمتش انا هذا اللي كتب fausse média واش راهم يديروا في هذه الانترنت يا ولاد حومه، ما تامنوش يا الجزائر، شعبكم complet زي national، ما تامنوش. ان شاء الله بلادنا تسقم، كل حومه رانا متوكلين على ربي، كل حومه راهي تسقم ان شاء الله. ان شاء الله بالعقل. هذا اللي يدير هذا تشويش فوضوي، هذه اللي تلعب به بزاف واللي راه يدعم، اللي راه يدعم بزاف، اللي راه يعاون لك المشروع تاعك راح يزيدوا يكملوا، هذا يشد الوقت bien sûr فيه وقت. هذا اللي راه يدعم هذا واحد ما يحبش بلادو، ولا واحد راهم ماشي من بلادنا ولا يدير هذاك، يدير فيديو من جهة ويلوحها من جهة واحدة اخرى باش يطيحوا من قيمة الجزائريين. والله العظيم ما طيح قيمتنا، والله ما طيح قيمتنا، والله ما طيح قيمتنا، حب ولا كره. ان شاء الله راه جاية la génération جديدة، ان شاء الله تقرا وان شاء الله تقرا وان شاء الله تقرا ان شاء الله. وهذه ما تنحوش l'éducation l'éducation l'éducation، كما قال لكم اول واخطر بريطاني توني بلير اللي قاري كاع فيهم، قال له انايا تغلبوني بكلش، قال لهم بصح عندي ثلاثة حاجات نقولها لكم، حبوها ولا كرهوها اليوم نقولها لكم. قال لهم éducation éducation éducation. علاه وحاروا شنو هذا؟ قال لهم انا كي قريت صغار انتم هذو الكبار لا تعايروا فيا معليش تضحكوا، بصح انا كي نطلع هذوك الكبار شوفوا بريطانيا وراهي، شوف بريطانيا وراهي. حنا كي طلعوا هذيك الصغار تما من بعد نهضروا مع هذوك اللي يخموا négatif لما فساد. ان شاء الله كل حومه، ان شاء الله الحراك ينجح، ان شاء الله كاع الفوضويين وكاع يخرجوا، ما ناش ضد الحكومة نكرههم ولا يكرهوا، non حنا ليه يستعمل امه حاجة منيحة وكما نقول كلش بالقانون مرحبا. اليوم بدا. وهذاك لو يتخبى وراوي ما يحبش يخرج، هذاك عنده حاجة مخبي موراه. فرنسا اللي يدعم فيه، سواء اوروبا اللي يدعم فيه، سواء اسرائيل هي اللي تخطط باش كيف تحكم الجزائر كيما دارت فلسطين. اي يدور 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 كي الزربوط. هم داروا ديك العلاقة تاع المغرب هذيك باش امريكا تفتح la base في المغرب، وبعثوا كاع ليهود تما يخطوا كيف يديروا لنا. داروا وحده في مالي الطرف تاع الجزائر، وداروا وحده في الطرف تاع الجزائر، يخطوا كيف يحبوا ينوضوها بيناتنا. وراهم غير يستناو. على بال القايد ما حبش يخرج، ونقولها لك في وجهكم كاع الحكومه، خذوا حذركم، خذوا حذركم، خذوا حذركم. انا نتبع بزاف les informations تاع les juifs، تبعوني، انا حسن عدلي يعرفوني كاع، نتبع بزاف. راهم غير يخطونا، و surtout فرنسا الخبيثه. هذا واسمه ماكرون، هذا ايمانويل ماكرون راهو يخطط. والله نبعث لكم les vidéos كيف راهم يخططوا، هذه تاع المخابرات الفرنسية مع الامريكية مع الاسرائيليه. والله نخلعوا واش راهم يديروا فينا. ما كاش من هذيك الحراك والجزائر، ما كاش منها. حنا اللي رانا عايشين هنا انا خايفين من هادو، وهادو كام خايفين منا اللي رانا من هيكا. وبنتوما بحنا بيد وحده ان شاء الله، كالبنيان واحد شادين كيما ال ciment لاصق، باش انت تقطع لي من هيك من l'étranger وهادوم يتجبدوا. ورا هذاك اليد في اليد، وراهي مريح انت كي المزبله، حاشا السامعين، في بلاد الناس، وتزيد تقطع في بلاد الناس، parce que كيعطوك ال chômage يوكلوك يشوك الخبز اليابس باش تاكل، ومن بعد انت تقطع في بلاد ما تحشمش. باك ما يعطوكش الماء باش تدوش تطهر نفسك، وتجي تقطع لي في الجزائر، والله ما تحشم. وكاع نقول لكم international، جميع الجزائري في امريكا وبريطانيا وفرنسا وكاع يقول لك حنا وحنا les immigrés. واش معناتها les immigrés؟ وشنو؟ ساكن في بلاد الناس، ما تحشمش، طلاب طلاب، كما يقولوا حنا واسمو واحد محتاج، يعطيك ال chômage، يعطيك الدار، تجي توري لي والدور لي وهاليك، وحنا والجزائر خامجه وما يعطوناش. انت خامج يا واحد الخامج، روح دوش، روح توكل على ربي، روح صلي الجامعة تما في l'étranger، وري له بلاني مع الجزائري. Contraire ماشي مدود ما يريحوش. تريح في، احكوها لي دوكا واحد نحكي لكم، est-ce que تريح في البوس لا في مترو قدام قاوري؟ اي وريها لا دوكا، répondez لي n'importe qui، répondez لي، est-ce que تقدر تريح في البيس ولا تريح في المترو underground ولا تريح في ال train ولا تريح في الطيارة قدام اوروبي؟ والله والله ما يريح كدا، غير يريح مع روماني، les gypsies هذيك les Romains، وما يريحش معاك انت الجزائري. ولا لا لاني نكذب؟ هاي وري اللي عنده الهضرة يدير commentaire عند الاخ العمري. راك عايش تما، راك على بالك واش كاين. راني 26 سنة وقريت وخدمت ومازال ما لقيتش روحي هنا، مازال ما حسبونيش انا. انت تجي انت من ال chômage وخرطي بالكذب، ما تحشموش، والله ما تحشموا. واش هذا الفيديو ماذا بيا تبارطاجيوه partout partout، بعتوه باش الناس تفهم. الجزائرية واحد ما يخدمها لهم. OK تحشات لنا، الله غالب، نامنوا النية كلش، بصح حقنا حنا. وان شاء الله كي تزال كي تطلع وضربوا. شفت بومدين كي كان يخبط في الطابله بكري، الامم المتحدة يخبط في الطابله كاع يوقفوا. لا لا، روحوا لليوتيوب تجبدوها. وان شاء الله تولي هكا، ان شاء الله génération تاعنا دولا يقراو، ان شاء الله كي يضربوا في الطابله امريكا تسمع لهم، تفتح وديهم كي lapin كي القناين. ان شاء الله كي اليوم دونالد ترامب، واش عنده دونالد ترامب؟ واش عنده؟ تبلوفيني بطيارة بهذه ام جايين لا مقالين يدوروا عليك، ما تقلقش. ان شاء الله un par تفكروا كاين خطه، انتم كديروا خطه وحنا رانا نديروا خطه، ونشوفوا شكون اللي تلحق. باش نختموها خويا حسن. ان شاء الله مش مانيش نهضر بزعاف ولا اسمه، non. واش حبيت نقصد؟ انا نتكلم هكا ما يهمش. انا قلت لك تغيظني بزاف واحد اللي يكذب على الجزائر، surtout واحد لما خارج يكذبوا به، هو يبقى يخلط وخلط، ولا اللي راهم في الجزائر بعثوا لهم les vidéos l'étranger، يقولوا الجزائر هذه وخامجه. ما كاش منها وما كاش منها وما كاش منها، كاع كذابين، والله العظيم كاع كذابين. وقلتها لكم مقبله لتحت، والله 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 كاين غير تجي امريكا تخطط ولا بريطانيا تخطط ولا فرنسا الخبات هذيك تخطط ولا اسرائيل تخطط، غير حنا نهبطوا الاولى. ما راحش نلبس combinaison الناحية هذه، نلبس تاعي ونلبس كلاشينكوف، نستنى فيكم انا تاني. والله قطرة الاخرى تاع الدم. اسمع، international هذه كاع تروح، كما يقول لك attention to all the world، Algeria the best country in the world، like it or lump it، five times United Kingdom، we have everything، but the bad things we have، what do you call France the worst corruption، cancer to Algeria، France، Emmanuel Macron، no, all of them they sabotage Algeria، they don't want Algeria to develop. We have everything، إن شاء الله will be nice. يا الجزائر اسمعوا، اسمحوا لي على وقتكم، بصح خموا خموا بزاف بزاف بزاف. ان شاء الله حاجة ايجابية على البلاد. ان شاء الله. Think ان شاء الله. positive, think positive, think positive about Algeria. Thank you very much. واي.